على فراش الموت ينطق آخر كلماته. زوجته عند رأسه تبكي. اسمعي، ما زلت شابة، تزوجي وأكمل حياتك من بعد. لا لا يمكنني، لا. اسمعي، إن كنت تحبينني ولي قدر عندك افعلي ما قلته لك. أعلم أني أحبك، ولا يمكنني أن أتخيل نفسي مع شخص آخر. افعلي ما طلبته منك إلا لن أسامحك. بعد إلحاح زوجها عليها وافقت ونظر إليها نظرة كلها حزن وحنان وقال لها: يعني بعدما أرحل ستتزوجين؟ نعم. وسيسكن أيضا في بيتي؟ نعم كما طلبت. وسيلبس ملابسي وأحذيتي؟ لا لن يفعل. استغرب وسألها: ولكن لم لا؟ لأنه أطول منك.